تعالوا بقى نحط كل الماث اللي احنا اتكلمنا عليه ده في algorithm steps. فاحنا اتفقنا ان هو iterative algorithm، فهيبقى فيه لوب كبيره جدا. اللوب دي هنقعد نريبيت فيها until convergence بتاع ايه؟ convergence بتاع الدلتا الثيتا او دلتا الويتس، بمعنى انه ما عادش فيه اي تغيير في الويتس، او يعني اكن كل الاكزامبلز correctly classified. يعني كده وصلنا للمينيمم تريننج ايرور. تمام. فلكل جوه اللوب دي كل مره هنعمل ايه؟ هنعمل الجريدينت ديسنت الجوريثم. لو في حاله الكلاسيفيكيشن هيبقى سوفت ماكس او كروس انتروبي اوبجكتيف، لو في حاله الريجريشن هيبقى مي سكويرد ايرور. لكل اكزامبل هنعمل فيد فورورد، يعني هندخله على النتورك. لو اتكلمنا ان هي لغايه دلوقتي احنا بنتكلم على سنجل لاير نيورال نتورك، ما اتكلمناش على ديب نيورال نتورك. ففي الحالة دي هي عبارة عن multiplication of الانبوت فيكتور features x1 x2 x3، وكل واحد بنمالتبلايه بالويت بتاعه، وبعدين بنابلاي النون لينير اكتيفيشن فانكشن، وبعد كده بنحسب الايرور. ده الاوتبوت اللي احنا طلع لنا، فهنطرحه من الديزايرد اوتبوت، فبنلاقي ده انه ده الايرور. طيب لما بنجيب الايرور ده بيمكننا ان احنا نحسب اللوس فانكشن، ونقدر نحسب الجريدينت، لان احنا اتفقنا انه الجريدينت هو عباره عن الليرنينج ريت ملتبلايد في الايرور ملتبلايد باي الانبوت. طيب الانبوت عندي والليرنينج ريت بيبقى معروف من الاول، زي ما اتكلمنا قبل كده، ده هايبر بارامتر، فبيبقى معروف من قبل ما الالجوريثم يبتدي. والايرور جبناه من ستيب نمبر 1. فاول ما بنكمبيوت الجريدينت ده بنسميه فيدباك او باكورد بروباجيشن، وهنفهم الاسم ده جاي منين بعد شويه. ثالث ستيب، وهي دي اللي هتغير في البارامترز، ان احنا بنقول ايه؟ الثيتا نيو بتساوي الثيتا اولد بلس الدلتا ثيتا، اللي هي عباره عن ليرنينج ريت في الايرور في الانبوت. الثري ستيبس دولت هم اللي بتعادوا كل مره للاكزامبل، لكل اكزامبل. طيب لو انا عندي ام اكزامبلز هدخلهم كام مره؟ هل يكفي ان انا ادخل الام اكزامبلز كلهم مره واحده؟ الاجابه لا، لانه ممكن ابديت حصل في اخر اكزامبل يكون بوظ لي الكلاسيفيكيشن ايرور بتاع اول اكزامبل. يعني لو اول اكزامبل كان كوريكتلي كلاسيفايد بثيتا معينه، بعد ما دخلت اخر واحد ممكن لما ارجع لاول واحد الاقيه باظ. فلازم اقعد ادخل الام اكزامبلز دولت كتير جدا، ريبيت عليهم لغايه لما يحصل كونفرجنس. طيب هنلاقي ان انا لو استنيت او لو عملت الالجوريثم بالطريقه اللي احنا كاتبينها دي، ان هو ريبيت انتل كونفرجنس، هيحصل عندي ريسك للاوفر فيتنج. الاوفر فيتنج زي ما اتكلمنا قبل كده هو انه انا بقيت حافظ التريننج داتا جدا، التريننج ايرور زيرو، بس التستنج ايرور ما اعرفش. فممكن ان انا الاقي انه التريننج ايرور نزل والتستنج ايرور عمال بيطلع، وبالتالي حصل اوفر فيتنج، مفيش جنراليزيشن. طيب حل للحكايه دي ان انا بدل ما repeat until convergence بعمل for loop ب certain number of iterations بنسميها epochs. الايبوك الواحده هي عباره عن ان انا دخلت الداتا سيت اللي هي ام اكزامبلز مره واحده، وعملت عليها الثري ستيبس لكل اكزامبل. فدي كل ايبوك. لو قلت عندي 100 ايبوك، يعني انا عملت العمليه دي 100 مره، يعني دخلت الام اكزامبلز 100 مره. طيب ده هيفيدني في ايه؟ هنشوف بعد كده ان انا ممكن اعمل حاجه اسمها early stopping، يعني افضل مثلا لكل ايبوك ابص على الديفلوبمنت داتا. لو فاكرين ايه هي الديفلوبمنت داتا؟ هي التريننج داتا، قلنا هنقسمها مثلا برسنتج وليكن 90% تريننج و10% ديفلوبمنت، وبايفالويت الايرور على الديفلوبمنت داتا. اول ما الاقي انه الايرور على الديفلوبمنت داتا بيزيد وعلى التريننج داتا بيقل، ده اوفر فيتنج، فابتدي اعمل ايرلي ستوبنج. فبالتالي الالجوريثم بالتفصيل هيبقى كده. فهقعد ريبيت نمبر اوف ايبوكس لكل اكزامبل، هعمل كل الستبس. فالفيد فورورد قلنا هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن ان انا بضرب الاكس في الثيتا وابلاي السيجمويد فانكشن، وبعدين بكمبيوت الاوتبوت اللي هو الواي هات، وبعدين بكمبيوت الايرور اللي هو احنا مسمينه دلتا كي هنا، اللي هو الديزايرد ماينس الاوبتيند، وبعدين بكمبيوت الجريدينت اللي هو عباره عن ماينس، لان انا لازم امشي في عكس اتجاه الجريدينت، الليرنينج ريت في الايرور في الانبوت، وبعمل الابديت بتاع الثيتا لكل واحده.
في اخر كل ايبوك لازم اعمل افريج اقسم على النمبر اوف اكزامبل، لان احنا قلنا ايه لازم اجيب المين ايرور. لو جينا نبص على المعادلات دي ان ماتريكس فورم، واحنا لغايه دلوقتي شغالين اكزامبل باي اكزامبل، بس لما بنتعامل مع الكمبيوترز ولو عندنا parallel processing techniques او هاردوير زي الجرافيكس بروسيسنج يونتس، بتقدر انها تتعامل مع باتش اوف داتا مره واحده. فاتس نايس ان احنا نفورميليت الالجوريثم بتاعنا على شكل ماتريسيز وفيكتورز عشان يقدر ان هو يتعامل مع الداتا كلها از سنجل باتش، بدل ما يبقى عنده فور لوبس كتير. كل ما نقدر نقلل فور لوبس كل ما ده بيسرع الكمبيوتيشن. فإن ماتريكس فورم زي ما اتفقنا، انا عندي الانبوت هو عباره عن ماتريكس. الماتريكس دي هي عباره عن عدد الاكزامبلز n multiplied by k. لو k ده هو لكل اكزامبل عندي k features، فدي يبقى كده الاكس كابيتال ماتريكس دي هي عباره عن كل الاكزامبلز مره واحده، والواي كابيتال هي عباره عن الليبلز بتاعت كل الاكزامبلز برضو مره واحده. طيب الفيد فورورد ستيب هتبقى عباره عن ايه في الحاله دي؟ هتبقى عباره عن هي السيجمويد اوف الاكس ملتبلايد باي الدبليو. ففي الحاله دي حصل انه كل بدل ما كانت فور لوب قبل كده بقت هي سنجل ملتبليكيشن، قدرت ان انا اجيب بيها الواي هات. طيب الايرور او كل الايرورز بتاعه التريننج سيت او الوان ايبوك ممكن برضه احسبها بسنجل ملتبليكيشن. هنا بنقول ايه 1 اوفر ان عشان نجيب الافريج، بدل ما كنت بعمل الافريج اوبريشن دي في اخر الايبوك بقت هي جاست 1 ملتبليكيشن مضروبه في الواي، والواي هنا هي عباره عن فيكتور طويل طوله عدد النمبر اوف اكزامبل ماينس الواي هات اللي هو طالع من كل الداتا سيت برضو مره واحده. والماينس اوبريشن دي برضو هي سنجل اوبريشن بتحصل مره واحده بدل ما كان في لوبينج او ايتريشنز. والابديت او الجريدينت هي عباره عن ماينس الفا اكس كابيتال المره دي ترانسبوز مضروب في الدلتا. طبعا علشان نظبط الماتريكس دايمنشنز فعملنا الترانسبوز ده، لانه الاكس هو عباره عن ان في كي، ترانسبوز بقت كي في ان عشان نقدر نضربها في الدلتا اللي هي ان في ام. وهنلاقي انه لما نضرب حاجه كي في ان في حاجه السايز بتاعها ان في ام فالاوتبوت يبقى كي في ام، وده فعلا سايز الويتس، ونقدر نعمل ابديت اوبريشن مره واحده. بالطريقه دي او بالفورميليشن ده هو نفس النتيجه نيوميريكالي بس كومبيوتيشنال وايز وعلى الهاردوير اللي فيه بارل بروسيسنج اسرع بكتير جدا.